عندي أجنحة الدجاج، ماء الحامض قليل قليل من الملح، من صوص الخردل، صوص الطماط، دبس الرمان، فلفل حار، قليل فلفل أسود، ملعقة عسل. مدة ربع ساعة لازم قبل يستوي الجناح. بعدين أضيف مكان أوسع، كله بخار ما أقدر أصور زين. أضيف عليه الخلطة، أقلب فيه قبل ما يشرب كل الماء، يمتص كل الحموضة والحلا والزيت كان يطحن، قاعد ياخذ كل اللون، كل الطعم، كلش طيب spicy chicken. هذا شكله النهائي، الصوص كله امتصه، هذا شكله يجنن ويخبل.